بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. بعد بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم إخواني، إن شاء الله تكونوا بخير. مرحبا بكم على قناتي المتواضعة في اليوتيوب لتعلم الإعلام الآلي والعمل على الإنترنت. قناة عامة تخص كل ما يتعلق بالمعلوماتيات. اللي راه باغي يتعلم العمل على الانترنت ولا يتعلم الكمبيوتر وصيانة الكمبيوتر، فما عليه إلا أن يتابعني. ولا تنسوا من فضلكم الضغط على زر الاشتراك ليصلك كل جديد. ممكن توصلك فيديو كابابل تبدل لك حياتك. انت ماكش باغي تخدم بار انترنت، ولكن قادر تلحقك فيديو تشوفها، تدخل تتفرج، بالك تعجبك. ممكن تدخل عالم الانترنت وتدخل للموند ديجيتال كما ضروري. كاين الاي كوميرس، كاين الاي بيزنس، اي ماركتينغ. الناس راها تخدم كل شيء، رانا نشوفوا بلي كل شيء راه بار انترنت. كل شيء راه بار انترنت. عذرا على الصوت، راني شويه عيان. معليش. ليسونسيال، مرحبا بكم. اليوم جبت لكم حلقة جديدة فيما يخص موقع جزائري 100% في العمل على الانترنت. لما سيطادير نخدمو اونلاين. تخدم اونلاين وتخلص فيا CCP ولا كارت بايسيرا ولا كما تبغي نتايا. دونك مرحبا بكم، ما نطولش عليكم، نبداو على بركة الله. اول حاجة ديرها تدخل جوجل، تكتب فريهالي. ولا لو سيت سمو فريهالي. دير سو كونيكتي، دخل في الاولى هانيك فريهالي. فوالا، سمحوا لي برك شويه كونيكسيون راهي عندي ثقيله شويه، معليش. فوالا، ها هي الواجهه تاع لو سيت. السيت يدعم اللغه العربيه عفوا واللغه الفرنسيه. دونك نتوما اول حاجه ديروها قبل ما نهضروا على هادو الناس اللي راهي هنا كيما هذا راه حاط جو في كريي ان لوغو بروفيسيونيل، جو في كونسيفوار فوتر افيش، جو في ديسيني لا بيرسون دو فوتر شوا. هذا رسام. دونك قبل ما نبداو اول حاجه نديروها نجيو هنايا هاي ليك سانسكرير ونديرو الايميل تاعنا. باغ اكزومبل نديرو ايميل، كل واحد يدير ايميل تاعه. اللي مازال ما عنده جيميل ولا باغي يكري جيميل، راني دايرين فيديو لي فيديو تاوعي من قبل كيفاش تكري كونت جيميل، ولا غير تبعوني برك، غير تبعوني. دوك نحطها لكم في لا ديسكريبسيون تحت باش تفهموا وتتبعوا غاية. دونك نعاودو لو مود باس زوج خطرات. فوالا، نديرو جاكسبت لي تيرم اي كونديسيون، تقراو لي تيرم اي كونديسيون. ليك شروط الأحكام. فريهالي هو عبارة عن منصة تسمح لأي شخص ينجم في أقل تكلفة بفضل خدمات مستقلين جزائريين. فريهالي، مرحبا بكم في فريهالي التي يمكنها هاوليك الأرقام تاعهم 70 من الساعة 9 حتى 9 بعد الجمعة. فوالا، تاكسبتيهم ودير سانسكرير نورمال. Voilà, cet identifiant existe déjà. انا سي جو في مي كونيكتي بالكونت تاعي ونفهم لكم لو سيت خطوه خطوه. دونك فوالا، راني في الواجهه تاعي. اول حاجه ديرها تروح لهنا، تروح مون بروفيل، تدخل مون بروفيل اكزاكتومون هنايا. دونك هنايا دير لو نيميرو التليفون تاعك في البيوغرافي. هنايا بيوغرافي دير الحاجه اللي تعرفها نتايا، دير تبعوني مليح، دير الحاجه اللي تعرفها انت. كيما انا انستالاسيون دو ريزو انفورماتيك، création des CV et des lettres de motivation, traduction, nosos, e-commerce, e-business, e-marketing, maintenance informatique et ainsi de suite.
دير الحاجه اللي تعرفها انت، بيسك علاه الحاجه اللي تقدمها نتايا للكليون، الكليون هذا غادي يخلصك ومن بعد كي تخدم معاه ويخلصك غادي يدير لك تقييم شغل، يعطيك شحال من نجمه صافي دير سير 5 ايطوال ولا 4 ايطوال 3 ايطوال انت والخدمه تاعك والديلي تاعك. دونك نتايا باش تخدم خدمه تخدم خدمه مليحه عطي روحك الوقت. باغ اكزومبل كي تحط باللي تقول انا نعرف على سبيل المثال نعرف نكري لي سي في، دوك واحد ملي يبعث لك تمي تحط ان اوفر. دوك نشوفوا كيفاش تحط ان اوفر سيتادير تقول له بلي انا نخدم لك سي في نهار. مي سيدي دير روحك الوقت، دير يومين 3 ايام معليش باش تكري ان سي في يكون شباب والكليون يكون ساتيسفي تاني ويقيمك غايه، باش كيشوفوا واحد اخرين دي كليون واحد اخرين يشوفوا البيوغرافي تاعك يدخلوا معاك يشوفوا باللي كليون هذاك ديجا خدمت معاه وقيمك غايه عطاك شغل ايفالواسيون مليحه ايفولوياك مليح، الاخرين يجيو يزيدوا يدخلوا معاك يزيدوا يكونتاكتيوك باش يخدموا معاك. هذه هي وتخدم كيما انت كيما الناس. هذا اقل شيء عندك 250 الف، اي حاجه ديرها 2500. دوك نشوفوا كيفاش. دونك قلنا بيوغرافي نتعمر بيان شكاين، من بعد نروحوا هنايا انفورماسيون دو فاكتوراسيون سي فوز ايتي لونتربريز خاطينا هذه سي بون هذا متعمر، ودير هنايا من وين لادريس تاعك اي لي لونغ اللي تعرفها. دونك نروحوا للواجهه تاع افريالي. فوالا هاي وين عندنا بيزنس وكونسلتينغ. هادي تو سكي بيزنس كونسلتينغ، عندك بيزنس بلان، اسيستون فيرتوال، تيلي اوبيراتور سيرفيس ابري فونت، ايديد دو مارشي، ريداكسيون دي كاي تشارج، كونسي ار اش، فينونسي، فيسكال، ديمارش ادمينستراتيف. كاش تعرف دير في الجرافيزم تاني الا كنت كيما نقولوا تعرف غاية الجرافيك دير دي فورماسيون، قرا اونلاين، تعرف كيما نقولوا افتر ايفكت، تعرف كامستازيا، تعرف الادوب فوتوشوب، تخدم عندك بروغراماسيون انفورماتيك صحاب الانفورماتيك، كرياسيون سيت ويب، كرياسيون ابليكاسيون موبيل ويب ديزاين، ايبرشمون ويب، انستالاسيون ريزو، سيستم دانفورماسيون، ووردبريس، كاع الحاجه اللي تحققها كاينه هنا. هذه تاني ماركتينغ بيبليسيتي صحاب الماركتينغ، ريداكسيون تراديكسيون هنايا ارتيكل بلوك بوست، تراديكسيون اي حاجه تعرفها، تراديكسيون فرونسي اونغلي، اونغلي فرونسي، فرونسي عرب، عرب اونغلي، اسبانيول فرونسي، فرونسي اسبانيول، اي حاجه تعرفها. انتربريتاريا غونون باردون في ريداكسيون كيما قلنا تاني كوريكسيون، ريكابيتولاسيون، ترانسكريبسيون، في ايماج فيديو، في المونتاج دي فيديو، فوتوغراف، كاميرامان، لي روتوج لي فيديو، لي سبو، لوغو، انيماسيون، مونتاج فيديو، كليب فيديو، في الميوزيك كنت ميوزيسيان، كنت ميكساج تاع الاوديو تاني تعرف، وديفار كاين كود سوتيان، ديمارش فيزا، فورماسيون، ريزرفاسيون، انيماتور. شوف اي حاجه تعرف ديرها كاينه ابار ولا ما بغيتش تخدم برك. هذه هي خوتي. دونك هنايا كاين دو هناك تشوفوا بالفير الفوقه، وكاين بوستي ان سيرفيس، بوستي مون بوزوان. دونك انت الا كنت باغي حاجه دير بوستي مون بوزوان، بوستي فوتر بوزوان، هاي ليك سويفون، دير سويفون. انت الا باغي حاجه تخير هنا في لي كاتيجوري، باغ اكزومبل حوسو تراديكسيون، حوسو في لا تراديكسيون فوالا. الا خاصك نقولوا باغ اكزومبل تراديكتور، قال جي بوزوان هنا تكتب جي بوزوان دان تراديكتور اوفيسيال دو لا لونغ فرونسيز ا اونغلاز ولا الفرنسي العربيه، دير يعيطولك يا با سوسي يكونتاكتيوك. ولا انت باغي تخدم دير بوستي ان سيرفيس. باردون لا باتري غادي تطيح لي، جو ريفيان عفوا. Donc vous devez d'abord lire cette page en cliquant ici pour pouvoir poster un service. Voilà, devenir un freelance sur Freeheli. Donc هذا اللي télécharge le guide هذا télécharger تقراه bien، من بعد دير j'ai lu le guide du Freeheller، نمشي Freeheller bien sûr. Donc هنا nom du service، le nom du service doit obligatoirement commencer par je vais. Donc تقول هنا je vais vous créer un CV professionnel par exemple.
هنايا مينيموم 2500. انت ما تكبرش كرشك بيسك راك عاد جديد، دير 2500. كومبيان دو جور هاي اللي هضرنا عليها قبيله، دير باغ اكزومبل 3 جور. 3 جور دون كيل كاتيجوري، تحوس لا بون كاتيجوري étude de marché فيها ليفرار. هاي ليك هنا lettre de CV, lettre de motivation et CV. وهنا vous appuyez sur le bouton plus pour ajouter des images. إلا كان دي CV انت ديجا خدمتهم حط لهم موديل، وهنا اكتب لهم باش يكونتاكتيوك، كتب لهم ديسكريبسيون تكون شابه باش غير يقراوها يكونتاكتيوك ديريكتومون. هذه هي دونك فوالا، هذه هي باردون فوالا. ومن بعد تجي هنايا كالي فوتر نيفو ديكسبيريونس، جو سي با الا كنت اماتور تبغي تكري لي سي في ولا ديبيطون ولا بروفيسيون كيما تبغي. فوالا تجي هنايا قالك ميساج دوفيرتور، هذا لو ميساج اللي يشوفه لو كليون يكون بيان ديطايي. لي طاغ كي سون لي مو كلي كي ديفينيز فوتر سيرفيس، كتب سي في، كتب بروفيسيونيل، سي في بروفيسيونيل. هذه هي دير سوفغاردي اي سي بون. دونك لو كليون كي يشوفها يعيط لك اوتوماتيكمون. دونك انت تقول لي كيفاش لو كليون يخلصني وكيفاش منا وكيفاش ندير فيه كونفيونس ومنا. دونك نفهمك خويا يا با توسي. تهود هنايا فوالا راك تشوفوا هذا كيما هذا جرافيزم اي ديزاين، هذا 5 ايطوال، هذا راهم ولا هذا 5 ايطوال مبلعه كاع. هاي ليك هذا راهم ايفولوينه سيتادير كيلي كيلي من بون بيرسون، سيتادير يخلص ما عندهاش بروبليم. دوك تتكونتاكتيه اوتوماتيك، تكونتاكتيه ويخلصك. كونك مهني لو سيت فري هالي ما كاينش حاجه تكونتاكتيه هامينا. سيت فري هالي تدخل ديريكتومون هنايا فري هالي. هاي ليك ادريس سوري سوري العربي عليك حيدرا 16000 نيميرو تليفون تعيط لهم تقول لهم بيرسون هذيك خدمت لها ما خلصنيش، اوتوماتيكمون تدي دراهمك خويا ما كان حتى مشكل. خاوتي بهذا نكونوا لحقنا نهاية هذه الحلقة، ان شاء الله تكونوا استفدتوا معايا. وإلا عجبكم عجبتكم لا فيديو ما تبخلوش عليا بضغط على زر لايك والاشتراك وتفعيل زر الاشتراك ليصلك كل جديد. وتاني كاين حاجه واحده اخرى بغيت نشكر الناس اللي دعمتني بعثوا لي كومونتير ايجابيين وكاين سلبيين، معليش نتقبل انتقاداتكم. الناس اللي راها تشجع فيا باش نزيد افونسي لقدام مرحبا بكم والله يحفظكم بارك الله فيكم. ودعمونا خاوتي باش نزيدو نجيب لكم جديد وان شاء الله مازال فيها فيديوهات قادمه فيما يخص تعلم الاعلام الالي تعلم الاعلام الالي من الصفر الى الاحترافيه في كل المجالات سيطادير في كل ما يخص الويندوز بصفه عامه. الويندوز المشاكل تاوعه كيفاش نديروا لي سوليسيون، كيفاش نلقاو لي سوليسيون، كيفاش نعاودوا ان بي سي من جديد، كل ما يخص الاعلام الالي. دونك ما تبخلوش عليا خاوتي، ديروا لنا هذيك الاشتراك هذاك، ضغطوا على الاشتراك وابونيو وبارطاجيو مع اصحابكم باش يستفادوا كيما استفاديتوا نتوما. وميرسي بوكو وفي حلقه قادمه ان شاء الله. السلام عليكم.